هذا عندنا الليد عاطل، شلون طريقة الفتح مالته وطريقة التصليح مالته اليوم. طبعا كلنا نعرف انه نضغط هذا من اخوان، نضغط بدينا اصابعنا اثنيناتين ونفتر عليه الكله. لاحظ اسمع صوت طقات، نسمع صوت مال الفتح مالته لانه هذا محطوط له سيليكون. من نفره كله للاخير بحيث ما يطلع صوت بعد، يعني انفتح المصباح. هذا كله يصير رخي. هذا اخواني انفتح بهاي الطريقة، بس سحبناه انفتح بهاي الطريقة، طريقة كلش بسيطة. هذا اخوان هنا عندنا الليدات عددها هواية. هذا اخوان مربوطات كل اثنين على التوازي. هي ربطها المجموعة كلها على التوالي، بس كل اثنين يصير عندنا على التوازي. يعني هذا اثنين على التوازي، هذا اثنين على التوازي، كل الدين يصير ربطهن توازي. يعني هذا يعتبر هسه واحد يسمونه، لأن الربط الثاني مربوط وياه توازي، بس إن ذن كل مربوطات على التوالي. يعني كل اثنين عندنا مربوطات توازي. يعني العدد مالتنا إذا كان 26 اثنين في اثنين يعني يطلع عندنا 52. فكل اثنين عندنا كل مصباحين هسه بين الربط بين هاي المصباحين وهاي المصباحين هو ربط توالي بين المصباحين، بس بيناتهن توازي، بيناتهن توازي بين هذن وهذن توالي، ربط التوازي وربط التوالي. هذا اخوان هسه لو لاحظ راسا نشوف المقلوب هذا اللي صاير السود. هذا يعني تصليح قدامكم حتى نشوف لكم طريقة ذاك ما عرفنا سوينا لكم اياها. وهذا اخوان هسه قدامكم راح نسوي اللحيم ماله والشغل ماله. هذا اخوان هو ربط توازي، يعني تقدر تلحم بس واحد من عندهن بدون ما تلحم الثاني، لانه ربط توازي. هذا ما يحتاج اخوان تلحم الثاني. هذا اخوان الثاني ما يحتاج تلحمه لانه هو ربط يسمونه توازي بين اثنيناتهم توازي. هسه راح نشغل ونشوف الشغل ماله. هسه راح نفحص اخوان ونشوفكم الشغل ماله. لاحظ اخوان اشتغل القلوب، اشتغل القلوب كله كامل، طريقة كلش بسيطة وكلش سهلة، وكلها تعرفوا شلون تفتحها، شلون السلك مالته تقريبا. الرجعة مثل ما كان رجعة بهاي الطريقة. هذا اشتغل كله كامل، رجعة الكرتونة مالته. الاخوان العطل مالتهم دائما هي الفولتية اللي القوية. شو كذا